السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أصدقاء؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم بلقاء الصراحة حبيت أني أنا أقدمه وأسلط الضوء عليه وأعطي بعض المهارات. طبعا حتى نفوت في صلب الموضوع مباشرة، هذا الشكل يلي نحن شايفينه أمامنا هو عبارة عن امتداد البكسل بشكل دائري للصوريات. هذه عبارة عن نمط من أشكال الصور أو تأثيرات الصور اللي كانت حديثا تعمل على برامج مثل الفوتوشوب. فكيف ممكن نحن نعمل مثل هيك تأثير على برنامج باوربوينت؟ هل ترى بنقدر نعمل هالتأثير؟ طبعا رح أقول لك بكل بساطة مع أحمد صالح رح تكون بمقدورك إن شاء الله، رح تعمل تأثير امتداد البكسل بشكل دائري مثل ما أنا شايفين. وبما أن المناسبة هي بمغادرة ميسي على ما أعتقد، لأني أنا مش متابع رياضة بصراحة، لكن حبيت يعني أقدم شيء يعني لجمهور ميسي والمحبين لكرة القدم والرياضة بالعموم. يعني أعتقد من أغلبكم عنده هذه الهواية، فكيف ممكن نعمل صور سواء ننشرها على السوشيال ميديا أو على حالات الواتساب أو ندوها للذكريات أو تكون ضمن عروض التقديمية إذا كنت أستاذ رياضة مثلا أو بتقدم أي شيء من هذه المهارات. طيب الآن راح أتوجه إلى جوجل. طبعا وقمنا بعملية البحث بجوجل بشكل يعني اكتب فقط ميسي يعطيك العديد من الصوريات وأشكالها. أنا قمت باختيار هذه الصورة ببساطة. راح أتوجه إلى برنامج الباوربوينت ونبدأ على بركة الله، لكن لطفا لو تكرمتم دعمي ودعم المحتوى لا تنسوني من هذا التفاعل، فمثل ما سلف وذكرت أنكم المحرك الرئيسي لهذه القناة ولهذه المعلومات. فصدقا البحث اللي عمالي يعني يستنزف مني وقت وجهد لحتى أقدم لكم المعلومة بجودة يعني بأقصى حد تليق فيكم، والله تتطلب الجهد ليس بالقليل. فتكرما الدعم بالتفاعل قدر الإمكان لتساهموا معي بنهضة هذه الفيديوهات على منصة اليوتيوب وإيصال الأكبر قدر ممكن من الباحثين. طيب خلنا نبدأ على بركة الله ونبدأ بإنشاء نيو سلايد جديد. تمام، خليني أنا أقوم بحذف هذا السلايد الآن ماني محتاجه. الآن يا أصدقائي رح نسكر الآن كل مربعات الحوار أو أجزاء المهام ماني محتاجها. رح نتوجه إلى insert. طبعا كالمعتاد أصدقائي رح أقدم لكم الشرح اليوم بالواجهتين العربية والإنجليزية حسب أي اللينجويج أو الانترفيس أو لغة الواجهة اللي عندك على البرنامج. فيك تنتظر وتحضر أي فقرة معي سواء باللغة العربية أو باللغة الإنجليزية. رح أشرح العملية بالطريقتين إن شاء الله. رح نتوجه إلى picture ونختار this device. رح أتوجه إلى الديسكتوب وبحدد الصورة وننقر على مفتاح insert لحتى نقوم بإدراج الصورة مثل ما أنا شايفين بالضبط. طبعا بداية البرنامج رح ينقلني إلى قائمة الفورمات اللي هي تنسيق، فبتوجه إلى ريموف باك جراوند أنقر عليها لمرة واحدة لحتى نقوم بإزالة الخلفية ونترك فقط الشخصية مثل ما هي. فرح اختار إشارة البلس أو الزائد لحتى أنا أرجع أضيف هذه الخيارات على المناطق المحذوفة من الجسم. عندي اليد نفس المبدأ، بنقر مع السحب تمام بهذا الشكل. عندي هالمنطقة يلي هون أعتقد تمام رايح منها شيء، وعندي هون كمان رايح منها شيء من الكتف. تمام، عندي اليد الثانية فقط اني انا انقر واسحب تمام لحتى اضمن يعني تقريبا ظهر معي كل التفاصيل. الموضوع حسب نوع الصورة واندماجها بالخلفية ممكن هي تعذبك او ما تعذبك في موضوع التفريغ او ما شابه ذلك، لكن الخطوات اللي انت بتقوم فيها فقط هي عبارة عن نقر مع السحب. نفس الشيء عندي هون الاقدام راح انقر مع السحب تمام بهذا الشكل، هذه المنطقة الأخيرة. تمام، طيب الآن برجع بختار أداة الناقص لحتى أنا أنقر وأسحب وأزيل المناطق اللي أنا ماني محتاجها. تمام، بعد ما انتهينا من تفريغ الشكل كامل، طبعا الكل أنا ماني محتاج الآن، أضغط على Keep Changes أو الاحتفاظ بالتغيرات. بنفس قائمة الفورمات بتوجه إلى جروب أقوم بتفعيله ونقوم باختصاص كل المساحات الزائدة بالصورة يلي أنا ماني محتاجة إطلاقا يا أصدقاء. أنقر بأي مكان خارجها وما ضل عندي أي مشكلة. رح نصغرها الآن شوي بالأبعاد لحتى يكون بمقدوري التحكم فيها بشكل كامل يا أصدقاء. خلني أختار ديبليكيت للشريحة وأبدأ بالعمل على شريحة رقم 2. الآن أنا محتاج أني أنا أكرر الشكل، وهذه الخدعة بكل بساطة يعني، لكن ب 45 مرة أكرر الصورة نفسها 45 مرة. ورح أقول لك الآن ليش 45. خلني أصغر شوي مشان نشوف شو عم بيصير معنا. لاحظ أنا بضغط فقط على مفتاحي كنترول زائد دي ديبليكيت 1 2 3 4 5 وبكمل ال 45.
بهالشكل بيكون صار عندي 45 مرة مكرر نفس الصورة. رح نختار كنترول زائد A من الكيبورد يعني تحديد الكل، وبتوجه إلى فورمات، ومن إليجان اللي هي المحاذاة بختار إليجان سنتر وإليجان ميدل حتى أعمل تطابق لل 45 صورة ورا بعضهم البعض. رح نرجعه لهون ورح نكبر الآن شوي. في عندي هون بقائمة الفورمات عندي سيلكشن بان يعني النافذة الخاصة بالتحديد أو جزء التحديد. تمام. طيب خلني أنا أنقر بأي مكان ورح أجي الآن إلى الأول صورة. أول صورة طبعا عندي الآن 45 صورة والأصلية صار عندي 46 صورة. رح أنقر باليمين وبتوجه إلى فورمات بيكتشر اللي هي تنسيق الصورة. فأنا رح أشتغل الآن بالتحديد وأشتغل بالتنسيق اللي أنا محتاجه. بتوجه إلى الخصائص لهون، وفي عندي زاوية الالتفاف. تمام، يعني زاوية الالتفاف بكم درجة ممكن تعمل التفاف. فبحدد أول صورة وبجي هون بكتب الرقم 1 وبختار انتر، يعني قم بتحريك الصورة أو بتدوير الصورة بمقدار 1 درجة. بروح إلى الصورة الثانية وبقول له هون أعطيني بمقدار 2 درجة، وبروح إلى الصورة الثالثة وبكمان نفس المبدأ بعطيه رقم 3 درجات، وعندي هون 4 درجات، وعندي هون 5 درجات. فبنضل نحن بنكمل لحتى نوصل إلى 45 درجة. أنا رح أسرع الفيديو شوي لحتى ما أشعركم بالملل بعد ما أطبق كل الإجراءات على كل الصوريات. تابعوا معي وبس انتهيت رح أرجع لكم. تمام يا أصدقائي، بعد ما قمنا الآن بتدوير ال 45 صورة كل صورة بمقدار درجة إضافية عن اللي بعدها، أحصلت على هذا الشكل الجميل. لكن ليس يعني بالصورة أو بالتأثير المعتاد والمعروف، فلهيك أنا في عندي الآن بعض الإجراءات. فبحدد أي صورة وبختار كنترول زائد A يعني تحديد كل هذه الأجزاء، وبعمل منها جروب. شو بنعمل منها؟ جروب تجميع، أصبحوا عندي في مجموعة واحدة. الآن نحن لو رجعنا لأجهزة التحديد جروب 1. تمام. طيب بختار من هذا الجروب ديبليكيت أي نسخة تانية، فصار في عندي الجروب الأول والجروب الثاني. تمام. الجروب الثاني رح نعمل له هون التفاف بمقدار 45 درجة. تمام. وبعطيه إرسال إلى الخلفية send to back ليكون بالخلف، والآن بنقر وبسحب. تمام لحتى أنا أطابق ويكون معاي بهذا الشكل رائع جدا. برجع بختار كنترول زائد دي مرة تانية، هذا هو الجروب، وبرجع هون بختار 45 تانية فبصيروا عندي 90 درجة. بنقر باليمين وبختار send to back، وبنقر على الحواف بتأكد وين موجودة. تمام. البداية من هون وبطابقها مع الأصلية تماما يا أصدقائي. جميل جدا. بختار كنترول زائد دي مرة تانية، هذا هو الجروب الكامل. بتوجه إلى الخصائص وبنعمل هون بمقدار 135 درجة. نفس المبدأ بنقر باليمين بختار send to back إرسال للخلفية. والآن هيدي هي الصورة، هيدي هي هون. رح نحاول أن نطابقها مع الأصل بالضبط. جميل للغاية. هيك بيكون نحن حصلنا الآن على التفاف دائري 100%. موضوع نافذة السلكشن محتاجة أقوم بإغلاقها. الآن بختار كنترول زائد A تحديد الكل، وبختار كنترول زائد G يعني شو جروب، وبنقر باليمين وبختار كابي اللي هي نسخ. وركزوا معي هون شوي بالمعلومة. رح نختار نيو سلايد شريحة جديدة وأنقر باليمين، وبس ما بعطيه اللصق راح يلصق لي اياهم كمجموعات. انا محتاج الصقهم كصورة واحدة وليس كمجموعات. يعني
هون لو رجعنا شوي، هدول عبارة عن مجموعات، تمام، وبداخل كل مجموعة 45 أو 46 صورة. أنا محتاج أعمل عملية دمج لكل هذه الأشكال بصورة واحدة فقط لا غير، فلهيك أنا بنقر باليمين بختار هون لصق كصورة. الآن اللي شايفينه يا أصدقاء، هذه عبارة عن شو؟ عن صورة، بينما كنا هون عبارة عن كل الأشكال اللي نحن قمنا بتشكيل هذا المظهر. فالآن احنا عمليا الشريحة رقم 2 ما ضلت محتاجة، بعملها ديليت تماما. الآن هيدي الصورة أنا ليش اندمجت كل الأشكال بصورة واحدة؟ لحتى أبدأ بعملية القطاع، لأنه أنا تأثير البيكسل هو بيمتد من بجهة واحدة أو ربع، يعني مثلا الشكل الدائري بيكون بشكل نصف دائرة وليس دائرة كاملة من أحد مظاهره، تمام؟ طيب كيف ممكن نحسن نعمل هي الخدعة؟ ركز معي شوي. بنتوجه إلى Insert ونتوجه إلى Shapes، وفي عندي أداة الخربشة بكل بساطة. يعني ركز معي شوي، رح نعمل خربشة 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 على منتصف الجسم تماما بهذا الشكل، وبرجع بسحب على هذا الشكل تماما، وبجي بقفل التحديد بهذا المظهر الجميل. تمام يا أصدقاء، وبنختار للشكل اللي رسمناه نو لاين أو بدون خط حواف. الآن رح أحدد الصورة، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد الشكل اللي قمنا برسمه، وبتوجه إلى قائمة فورمات، وعندي من دمج الأشكال رح نختار الطرح. شو رح نختار؟ الطرح، حتى نحن نقص كل الأجزاء الثانية أو نصف الكرة الثانية أو نصف الدائرة الثانية. تمام. الآن برجع إلى الشريحة الرئيسية وأقوم بعملية كوبي أو نسخ لهيدي الصورة، وبلصق الصورة بهذا المكان وبطابق الصورة فوق الأصلية تماما لحتى نحصل على هذا الاندماج. لكن بقي عندي عيبين. العيب الأول هو المنطقة الزائدة اللي هون، والمنطقة الناقصة يلي هون. فكيف ممكن نحسن نعالجه؟ راح نكبر شوي وبتوجه لهيدي المنطقة العلوية، خلني أجي لهون، تمام. طيب بتوجه إلى Insert وبجي بختار Shapes وبختار شكل المستطيل، وبنقر مع السحب للرسم مستطيل، وبعطي التفاف وليكن معي بهذا الشكل. بختار له نو خط رسم، نو لاين، نو خط رسم، عجبتني هي تمام. وبعمل شافية لحتى يعني يبين معنا الصورة الجزء اللي بالخلفي كيف نعايره. انقر باليمين وبتوجه الى Edit Points اي تحرير النقاط. راح انقر على هذه النقطة بجيبها لهون، وهذه النقطة راح نجيبها لهون. لكن في عندي جزء هون يعني راح ينقطع معنا، فلهيك انا بشتغل في الالتفافات. يعني هون في عندي ساعد، بحدد هي النقطة وبنقر على هذا الساعد وبنرفعه للأعلى، تمام، لحتى نعمل شو؟ هذا الالتفاف. خلينا نقربها كمان شوي، وهذا النقطة بدها سحب للأسفل، تمام. نفس الشيء النقطة التالية بنقر عليها وباخذ الساعد وبنعمل التفاف بهذا الشكل يا أصدقاء، تمام. هذا الالتفاف، لاحظ الآن، تمام، يعطيني هذا الانحناء. طيب كلام جميل. أنا حاولت أني أطول معكم مشان نستوعب الفكرة تماما. الآن أنا بنقر على الصورة الكبيرة، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد الصورة الصغيرة، وبتوجه إلى فورمات، ومن دمج الأشكال بنختار الطرح لحتى يقوم البرنامج بقص من الكتلة الكبيرة يقص لي الكتلة الصغيرة. ممتاز للغاية، وحصلنا على الشكل المطلوب. الآن بعد ما حلينا المشكلة العلوية بقي عندي هذا الفراغ الموجود بهذا المكان. بجي إلى الصورة الكبيرة، بختار منها دوبليكيت، بسحب على طرف لهون، تمام، وبتوجه إلى Insert وبنختار Shapes يعني أشكال، بختار شكل مستطيل وبرسم مستطيل بهذا المكان. خلنا نكبر شوي مشان نتحكم بالعمل. الآن بنفس الطريقة بختار الآلة بدون خط رسم طبعا للشكل، وبختار Edit Points اللي هي تحرير النقاط. بختار هذه النقطة تكون عندي هون ملامسة، والثانية تكون عندي هون. وهلا أنا بنقر وبسحب حتى أعمل التفاف، هذا هو التفاف، وبنقر نفس المبدأ على الساعد اللي هون وبنعمل التفاف. تمام يا أصدقائي، يكون معنا بهذا الشكل. كلام جميل لحد الآن. إذا حبيت أنك تعمل يعني من التعبئة هذه هي التعبئة شفافية ليوضح معك الشكل بالضبط، ما عندك أي مشكلة فيها إطلاقا. الآن أنا بحدد الصورة الكبيرة، أضغط كنترول وبحدد الصورة الصغيرة، وبتوجه إلى فورمات، وهون بنعطيه طرح. شو بنعطيه؟ أو يمكن هي تقاطع لحتى أحصل على هذه الجزئية. رح نصغر وبسحبها لهون، والآن بكبر وبعمل روتيت أو الالتفاف وبسحب على هذا المكان يا أصدقائي. كمان بعمل شوية روتيت أو هي الدوران أو التفاف أيا يكن، وبعطي send to back إرسال للخلفية، فبيكون غطيت المساحة بطريقة إبداعية. كنترول زائد A وكنترول زائد G، وأصبحوا عندي شكل واحد أو جزء واحد أو صورة واحدة، والأمر صار جميل للغاية.
الآن بحدد الصورة كاملة أو الجروب اللي قمنا بتجميعه، وبتوجه إلى التأثيرات وبختار شادو ظل، وليكن معي هذا الظل. رح نعمل بلور نزيدها شوي. تمام، عندي المسافة منوسعها أو منحركها للأمام شوي. موضوع شافية يعني بيعود لك إذا حبيت تغمقها وحبيت تكشفها. تمام، بشكل جميل جدا جدا. بنقر على الخلفية وبتوجه إلى تعبئة بصورة أو بشكل نسيجي، وبختار يعني إدراج صورة، وبختار صورة من ملف. راح أحدد صورة وأرجع لكم مباشرة، وليكن معي هاي الصورة. تمام، بس اللي انتهيت بإمكانك تضيف أي عبارات نصية وتضيف أي صوريات إضافية. المهم الصورة الآن أصبحت جاهزة للاستخدام أو النشر أو استخدامها حتى ضمن عروضك التقديمية. الآن كيف ممكن نحسن نشتغل نفس الأدوات لكن باللغة العربية؟ فكيف ممكن نحسن نشتغل نفس الأدوات لكن باللغة العربية؟ على فكرة أنت قادر أنك حتى تصدر هذه الصورة بصيغة PNG مفرغة مثل ما هي، فقط أنك تنقر عليها باليمين وتختار Save as Picture. تمام، راح أتوجه إلى قائمة فايل، وبنتوجه إلى Options، وبنتوجه إلى Language، وبحدد اللغة العربية وأعطي Move Up وأنقر على OK. طبعا بيطلب مني إغلاق البرنامج وفتحه مرة تانية. راح نسكره. طبعا أنا مش راح أحفظ التغيرات الآن، أعطي Don't Save. طيب خلني أرجع أشغل مرة تانية برنامج الباوربوينت. طبعا هو الآن في اللغة العربية. أنقر باليمين وأختار من تخطيط الشريحة الفارغة. بتوجه إلى إدراج وصور من هذا الجهاز، ومن سطح المكتب بإمكانك أنك تنقر على الصورة وتختارها. إزالة الخلفية. تمام، بنفس الطريقة بختار وضع علامة موجبة لحتى أحدد المناطق اللي متاكلة منها بالشخصية. عندي الأيدي تمام بهذا الشكل، وعندي أيضا الأرجل تمام بهذا الشكل. برجع بختار الناقص وبحدد هذه المساحة وهذه المسافة اللي أنا ماني محتاجها. خلاص بعطي احتفاظ بالتغيرات وبتوجه إلى اختصاص ومنقص كل المساحات الزائدة. كل المساحات الزائدة أنقر بأي مكان للقص. راح نصغر الصورة شوي ونبدأ بالعمل عليها. قلنا أول خطوة إن أنا راح أكرر الصورة بمقدار 45 مرة، فبضغط على كنترول زائد دي 45 مرة، بخلص عد وبرجع لكم. بعد ما انتهيت بختار كنترول زائد A وبتوجه إلى تنسيق، وبتوجه إلى محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف. بسحبها لهون وبنفعل جزء التحديد بهذا الشكل، ونبدأ على الشكل التالي. طبعا احنا راح ننقر باليمين وبتوجه إلى تنسيق العنصر كمان. ففي عندي هون شيء بالحجم. تمام، هذه هي الاستدارة. راح نبدأ بركة الله على الشكل التالي. أنقر بأي مكان أول شيء حتى ألغي التحديد. خلني أبدأ الآن مثلا بالأعلى، هذه أول صورة. تمام، وبتوجه مثل ما حكيت عند الخصائص لهون، وعند الحجم والاستدارة بجي بختار 1 درجة. تمام، وبرجع بنقر على الثانية وبختار 2 درجة. رح أكملهم لل45 وبرجع لكم. واخيرا انتهينا. الان بعد ما انتهينا من تدوير كل هذه الصوريات بختار كنترول زائد A وكنترول زائد G، يعني نعمل لهم جروب، وبختار كنترول زائد D اي نسخة تانية، وبعمل استدارة بمقدار 45 درجة. تمام لهذا الشكل، وانقر باليمين وبختار نقل الى الخلفية وبنسحبه ليكون معي بهذا الشكل. بختار ايضا كنترول زائد D. تمام، وايضا استدارة بنسبة 90 درجة، وكمان بنقر باليمين وبختار نقل إلى الخلفية. تمام، هذا هو الشكل.
او هيدي الصورة. تمام، وكنترول زائد دي. تمام، وبختار الآن استدارة بنسبة 130 35 درجة، وكمان بختار نقل إلى الخلفية. تمام، فقط اني انا اضبط المواضع بشكل جميل. تمام، كنترول زائد A وكنترول زائد G. ممتاز جدا، اصبح عندي شكل واحد والامور ولا اجمل من هيك. الان قلنا ان امتداد البكسل محتاج يكون عباره عن نصف دائري وليس دائره كامله، فبدي اقوم بقص الاجزاء الثانيه. فشو بنعمل؟ بعمل يعني بنقر باليمين وبختار نسخ وبجي بعمل ديبليكيت او شريحه جديده عفوا، وانقر باليمين بختار لصق كصوره، يعني يجعل لي هذا المكون لكل هذه الصوريات عباره عن شكل واحد او صوره واحده. الآن أصبح عندي صورة واحدة. بتوجه إلى إدراج، ومن أشكال في عندي أداة الخربشة. على فكرة هي اسمها في البرنامج خربشة، لكن بالإنجليزي ما بعرف. رح نرسم يعني هذا الحد. تمام، وبختار له بدون إطار. تمام، بحدد الصورة، أضغط شيفت أو كنترول وبحدد الشكل، ومن تنسيق ومن دمج رح نختار الآن الطرح. تمام، طيب رح نختار الآن صورة، يعني أي صورة واحدة فقط لا غير. كنترول زائد سي، وبجي لهون بختار كنترول زائد في وبطبقها مع الأصلية تماما لحتى نحصل على هذا المزيج. الآن قلنا أنه في عندي العيب العلوي والعيب السفلي. هون في عندي منطقة زائدة، هون في عندي فجوة. فكيف ممكن نحلها؟ رح نحلها على الشكل التالي. خلنا نكبر شوي. تمام، يبدو عندي بالكتف أو بإيد الرجل ما انتبهت على الموضوع التفريغ، فسامحوني. بإمكاننا على ما أعتقد نتوجه إلى إزالة الخلفية، وأرجع أني أنا هيدي هي، أرجع أحط عليها علامة لحتى تظهر مرة تانية. تمام، احتفاظ بالتغيرات، جميل جدا جدا. تمام، صفى عندي هذه المنطقة. طبعا كيف ممكن أني أنا أقوم بإزالتها؟ فبتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بختار المستطيل وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل، وبعطي التفاف ودوران بهذا الشكل. تمام، ويكون عندي بدون إطار. أنقر باليمين وبختار تحرير النقاط. بسحب هذه النقطة لتكون تماس هون، وهذه النقطة أيضا بنزلها الأسفل شوي. خلينا نعمل شوية شفافية لحتى تبان معنا الخلفية. تمام، بجي على هيدي النقطة وباخد الساعد اللي لها وبرفعه للأعلى شوي، وبجي على هيدي النقطة. تمام، وباخد الساعد ونرفعه لأعلى شوي لحتى أحصل على هذا الانحناء. الآن أنا بحدد الصورة الكبيرة، أضغط كنترول، والصورة الصغيرة، ومن قائمة التنسيق ومن دمج الأشكال رح نختار طرح. ممتاز لحد الآن بشكل جميل جدا. والصورة الكبيرة بعمل لها تكرار ديبليكيت، أسحبها هيك على طرف لحتى أنا ما يكون في عندي أي معوق بالرسمة. كيف رح ناخد جزء من الصورة ونعبي في هذا المكان؟ هذه هي الفكرة. بتوجه إلى إدراج وبنختار شكل مستطيل. تمام، وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل. خلنا نكبر لهون شوي. بختار له أيضا بدون إطار. تمام، وبنقر باليمين وبتوجه إلى تحرير النقاط. هذه النقطة أسحبها لهون، وهذه أسحبها لهون، وبعمل التفاف بسيط حتى نحصل على الانحناء. تمام، بس فقط لا غير. أحصل على شو؟ على الانحناء. الآن أنا بحدد الصورة الكبيرة، أضغط كنترول وبحدد الصورة الصغيرة، ومن تنسيق نفس المبدأ رح نختار الآن تقاطع لحتى يعطيني هذا الجزء. بنسحبه لهون وبكبر مع مفتاح الكنترول، بعمل تدوير. شو بنعمل؟ تدوير، وبعطي مد. يعني خلاص انت الآن ضمن العائلة، فما عندك أي مشكلة بهذا الموضوع إطلاقا. بعد ما اخترنا المد وليكن بهذا المكان، بنقر بيمين وبعطيه هون إرسال أو نقل إلى الخلفية، بيكون احنا عبأنا هذه المنطقة. الآن بختار كنترول زائد A وكنترول زائد G، وأصبحوا عندي شكل واحد أو صورة واحدة. رح نكبر. تمام، الآن بتوجه إلى الظل. هون هذا هو الظل. نحن قبل شوي اخترنا هذا النمط. عندك شافية فيك تقلل وتزيد، وعندك الضبابية اللي هي كانت البلور، وعندك المسافة فيك تتحكم فيها بالطريقة يلي بتناسبك. برجع إلى الخلفية، بختار تعبئة بصورة، إدراج من ملف، رح أدرج الصورة وأرجع لكم. تمام يا أصدقاء، بنفس الطريقة اللي اشتغلنا فيها. طبعا الشريحة الأولى ما ضليت أنا محتاجة أقوم بحذفها
ما ضل أي احتياج لها، والشريحة الثانية أصبحت جاهزة. الآن بإمكانك تضيف أي لوجو وتضيف أي مسميات، تضيف أي شيء. خلاص نحن الآن، أو إنك تحفظ الصورة يعني مفرغة، تنقل باليمين تختار حفظ كصورة بصيغة الPNG وتستخدمها على أي مكان. ونفس المبدأ مثل ما تكلمت، بإمكانك يعني تصدر الملف كصورة، وسبق وشرحت عن هذا الموضوع، أو إنك تستخدمه ضمن عروضك التقديمية. لكن الفكرة كيف أحصل على هذا التأثير وأنا بضمن برنامج الباوربوينت وبدون ما أتوجه إلى برنامج الفوتوشوب. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع ولاق فيكم كالمعتاد. وتحية لكل جمهور ميسي، طبعا ليس لأنه ميسي أو لأنه الجمهور هو موجه بجهة واحدة، لأنه الناس بتحب الرياضة وفي هذه الحيوية والنشاط. الله يديم الصحة علينا وعليكم وعلى الجميع إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.